إنها ثريدة، ما ذقت في عمرك أشهى منها، ولكن أوصيك أن تنتبه لأصابعك حتى لا تمضغها وأنت تلتهم الثريدة. سلمت يداك يا زرقاء، فهما لم تعدا لنا منذ أعوام إلا ما لذ من الطعام وطاب، ولكنني أقول لك الآن ارفع الطعام، ليس لي فيه حاجة. يا سيدة ربيعة، النهار قد انتصف وأنت لم تأكل بعد. لا تقلقي لهذا يا زرقاء، ارفع الطعام وانصرفي آمنة. أتعلم يا لوكيز؟ ماذا؟ لقد صنعت الثريد بعناية ليكون لي خير رشوة إليك. رشوة؟ وما طلبتك مقابل هذه الرشوة؟ أن تنفرج أساريرك، فأجد في ذلك سانحة أحدثك خلالها حديثا يشغلني. كم أنت مخطئة يا زرقاء في نظرتك إلي. أبعد الأعوام 20 التي كنت لي فيها أختا وفية ولأولادي أما رؤوما تتخذين الرشوة وسيلة لنيل مطالبك مني؟ تعني يا سيدة ربيعة أنك تنوي سماع ظلامتي الآن وكل آن، ودون الحاجة إلى الثريد؟ ودون الحاجة إلى الثريد. ظلامتي هي ماذا؟ ليلى والبراق. ليلى والبراق، ونعود من جديد لنكرر قضية ليلى والبراق. أرأيت أنك لا تفتح لنفسك كي تعرف ما في نفسي؟ زرقاء، لست الآن خالي البال حتى أسمع هذه السفاسف والتوافه. تسمي مصير ابنتك الوحيدة ليلى ومصير ابن أخيك البراق توافه وسفاسف؟ تتحدثين عن مصيرهما كما لو كان يحدق بهما خطر. أجل، الخطر محدق طالما أن رباط الزواج لا يجمعهما. لا تغالي في التشاؤم يا زرقاء، البراق وليلى في أمان، سواء جمعهما زواج أم لم يجمعهما. لا، ما البراق وليلى سوى جسدين في روح واحدة، فإذا انفصلا لن يستطيع الجسد أن يحيا بروح واحدة أو بنصف روح. ذاك وهم. لوكيز، ليلى عاشت مع طيف البراق مذ تفتحت عيناها لنور الحياة ونشأت وشبت، وصفات البراق من عقل وفروسية ونبل تغذي تلك الإلفة حتى قلبتها هوى جارفا. فالبراق يرى في ليلى ابنة عمه عروس أحلامه وفتاة خيالاته، وصفات ليلى تغذي هواها مع البراق من عقل راجح وطوية حسنة وجمال ساحر. فاستمال البراق إليها وانقلب هواه حبا جارفا، فجن بها حبا، وأصبح هواها يجري في عروقه مجرى الدماء، وأنت وأنا والقبيلة وربيعة بأسرها تردد في كل يوم وخلال أعوام إن البراق لليلى وليلى لا تليق إلا بالبراق. أفبعد كل هذا تسمي علاقتهما وهما وسرابا؟ كفي عن هذا يا زرقاء ودعيني في شأني الآن. لا، لن أكف قبل أن تجيبني على سؤالي. سلي، لماذا تكره البراق؟ كم أنت فاقدة العقل إذا حسبت يوما أنني أكره البراق فارس ربيعة وساعد الأيمن وابن أخي. حسنا، إذا كنت ترى فيه هذه الصفات
أفليست تكفي لأن يكون زوجا لابنتك؟ زرقاء، حاولي أن تدركي أغوار ما أنا فيه. ساعدني على إدراكها. زفاف ابنتي يستوجب هدوء نفسي وراحة بالي. وما الذي يجعل نفسك قلقة وبالك تعبا؟ المأزق الذي أتخبط فيه الآن وتتخبط معي فيه ربيعة كلها. أي مأزق تعني؟ لقد أليت على نفسي ألا أشيع سرا قبل أواني، ولكنك أحرجتني فأخرجتني. تعلمين يا زرقاء أن عمرو بن ذي صهبان أمير اليمن يفرض منذ أعوام إتاوة من المال والإبل على ربيعة أن تؤديها في كل عام. أجل، وأعلم أن الإتاوة باهظة وأن بني ربيعة يتذمر من دفعها لأمير اليمن، ولكن لم لا تهب ربيعة هبة رجل واحد وتمنع الإتاوة؟ قبل أن تفعل ذلك عليها أن تعد العدة لحرب مع رجال ابن ذي صهبان. إذن لتكن الحرب. أليس في ربيعة فرسان أشاوذ يأبون الضيم ولا يهبون الموت؟ ولكن للحرب ضحاياها، وستكون الضحايا جسيمة إذا ما كان عدونا فيها ابن ذي صهبان الذي يعد العدة. أفليس من الحكمة يا زرقاء أن تحقن دماء قبيلتنا بحفنة من المال ندفعها عرضة وقبول؟ بلى، ولكن في الإتاوة إذلالا لربيعة. الإتاوة كما كانت حكمة، أما إذا زادت في كل عام فهي عار وذل. أفهم من قولك أن الإتاوة زادت عن العام الماضي؟ أجل يا زرقاء، البارحة جاءني وفد من رسل أمير اليمن يبلغني أن مقدار الإتاوة لا يوازي الأمن والطمأنينة اللتين يوفرهما أمير اليمن لقبيلة ربيعة، ولهذا فهو يطلب مضاعفته. مضاعفة الإتاوة؟ أجل، وليت الأمر يقف عند هذا الحد. الذي يلوح لي أن الأطماع لن تقف عند حد، وأن الإتاوة سوف تتضاعف عاما بعد عام. وهل اهتديت إلى وسيلة؟ حتى الآن لا. أرأيت يا زرقاء أن زفاف ليلى من البراق يتضاءل شأنه إزاء ما نحن فيه الآن؟ صدقت. أنا أدرك أن ليلى تحب البراق، وأن البراق يهوى ليلى، وأنهما ربط مصيريهما ببعض، ولكن الوقت ليس وقت زواج وأفراح. الوقت وقت حزم وتدبير. أراك عند البئر. لو استطعت لجعلت هذا البئر منزلا لي ومستقر. لعل مياه البئر قد استحالت رحيقا. أجل، منذ أصبح البئر موضعا للقائنا. لا تبالي يا فتى ربيعة. وهو ما حول البئر أصبح الآن أريجا فواحا. قلت لا تغالي. لا يكون غلو إلا إذا نطق اللسان بما ليس في القلب. أما إذا كان اللسان أمينا للقلب فكل ما ينطق به واقع لا غلو فيه. كلام الهوى لا يؤخذ به، إنه أطياف وأوهام. بل الحياة وهم إن لم يكتنفها الهوى. انظر الدنيا حولنا يا ليلى، هي تحيا وتتجدد وتخلد بالحب. الحب يكمن وراء كل حركة تنم عن الحياة. في الإنسان والحيوان والجماد الكل يتجاذب ويتعاطف لتستمر الحياة وتتواصل. أفلا يكون الهوى بعد هذا كل شيء في الوجود، ويكون ما عداه أوهاما وأباطيلا؟
براق، عد إلى مرعاك، فالشمس أصبحت في كبد السماء. كان عليك أن لا تأتي إلى هنا. ليلى، أحقا هذا ما تودين؟ أجل. وكيف تريدينني أن لا أفعل والنهار الذي لا أبدأه برؤياك ليل حالك طويل؟ براق، ما هدفت بكلمة تلك إلا أن تكبح جماح هواك. ولما أكبح جماحه؟ على المرء أن لا يتمادى في حب الحبيب، فمن يدري، لعل الأيام تباعد ما بينه وبين من يحب. ليلى، ما هذا الذي أسمعه؟ إن وراء كلماتك سيوفا تقطع النياط، إن وراءه نارا تضطرم. ليلى، ماذا حدث؟ إن في الأمر لسرا. لا سر هناك ولا مستتر، بل أنت تخفين علي أمرا. دعني أملأ القلة وأمضي، فأبي في المنزل يترقب عودتي. حسنا، سأدعك يا ليلى، سأدعك. براق، أحسبني أذيت مشاعرك. أذيت مشاعري؟ لقد سحقت قلبي ونفسي. ترى هل كنت واهما إذ ظننت ليلى تودني؟ تود الذي رأى مسرات الدنيا تجتمع في وجهها. على رمال الصحراء مشت أقدامنا متجاورة سنين وسنين، وفي ظلال الواحات تهامس قلبانا، ومع طيورها المغردة غرد لساننا أعذب أحاديث البراءة والعفة. لقد قيل إلي أن الحياة لواحد منا محال إذا ما انعزل عن الآخر، ولكن أسفا ليلى، مهما كانت دوافع عزوفك عني فإني أقول قبل أن أمضي إن للبراق قلبا قد اضطرم بحبك، وإن هذا القلب الجريح سيغلق في وجه كل حب آخر، إذ لا هوى بعد هواك. وداعا يا ابنة العم. براق، لا، لن تبتعد عني. ليلى، أعيدي على مسمعي ما نطقت به. أجل يا براق، لن تبعد عني، حتى ولو كانت العوائق التي بيننا ترتفع حتى تبلغ الفرقدين. ليلى، يا أملح الناس، يا أحب من عرفت، عن أية عوائق تتحدثين؟ لو كان الموت عائقا بيننا لخضت عبابه بسيفي ورمحي. لو كانت الدنيا تقف عائقا بيننا وقلبك يناديني للبيت نداءه، حتى ولو قضيت في ذلك العمر كله. ما العوائق هذه يا ليلى؟ ما هي يا ابنة العم؟ إنه أبي. عمي؟ ما به؟ لقد حذرني من رؤيتك بعد اليوم. رباه، ولكن ما الحكمة من فصل ابن عم محب عن ابنة عم حبيبة؟ لست أدري ما يخطط لي عقل أبي. سألته فلم يجبني، واكتفى بالقول ليس من اللائق أن يجمعك والبراق مكان واحد. ليلى، مهما يكن من أمر عمي لكيس لقد خفت الآن وطأة عذابي. ما دام قلبانا عامرين بالوفاء لعهد الهوى فلن نعدم وسيلة لإزالة الفواصل من أجل اللقاء. ليلى، ليلى، هناك من يناديني. حسنا، سأنصرف الآن، وفي المساء إذا ما عدت من المرعى
سوف أستوضح حقيقة ما يضمره عمي لوكيس. إلى اللقاء يا ابنة العم. ليلى، ليلى، ما بك يا خالتي الزرقاء؟ ما لك تأخرت يا ابنتي؟ أبوك يستدعيك إليه في الحال. أبي يستدعيني؟ عسى خيرا يا خالة. والله لا أدري إذا كان خيرا أم شرا. خالتي الزرقاء، أخافتني كلمتك. هل حدث في منزلنا حادث؟ هكذا يبدو. ماذا؟ دخل على أبيك أثناء غيابك زائر أثار قلقي. زائر؟ ومن أين وفد؟ لعله من بلاد فارس. من بلاد فارس؟ وما أدراك بذلك؟ لباسه، إنه يرتدي زي جنود آل ساسان أكاسرة الفرس. ولكن ما أتى يفعل لدى أبي؟ هذا ما لا أعرفه. كل ما أدركته أنه اختلى بأبيك زهاء ساعة من الزمن ومضى، وقد شيعه سيدي لوكيز بالاحترام والإجلال كما لاقاه، ثم انثنى إلي يسألني عنك بحرارة. ولما عرف أنك ذهبت إلى البئر للاستسقاء بعثني كي آتيه بك على جناح السرعة. لكن ما العلاقة بيني وبين الجندي الفارسي؟ لما السؤال وانشغال البال؟ املأ القلة وعودي بسرعة إلى المنزل، تدركي كل شيء. ها أنا ذا أتيت يا أبي. أهلا بك يا ابنتي. ضعي القلة جانبا وتعالي إلي. لما استدعيتني يا أبي؟ ليلى، وفد علينا اليوم زائر. فارسي؟ بل عربي. قيل إنه يتزي بزي جنود آل ساسان. هو أحد رجال برد بن طريح. برد بن طريح ذاك الذي يوالي الفرس ويتقرب من كسرى؟ والذي بلغ لدى كسرى منزلة رفيعة فأطلق يده في صحراء العرب يسوس قبائلها المتاخمة لفارس كما يشاء، ويدفع تلك القبائل بالمكر إلى الخضوع لنفوذ سادته. صدقت يا ابنتي، ولكن ما يهمنا من أمر ابن طريح أنه مسموع الكلمة في مملكة كبرى. أبتي، حتى الآن لم تقل لي ما العلاقة بين حديث برد بن طريح واستدعائك لي. أقصد ما شأني أنا ببرد بن طريح. قبل أن أحدثك عن شأنك بابن طريح لابد أن أمهد لذلك الحديث بكلمة. قل كلمتك يا أبي. تعلمين يا ابنتي أن ربيعة قد أسلمتني قيادها، ومن تسلم زمام قوم عليه أن يبذل كل غال في سبيل رخائهم، حتى ولو كلفه هذا البذل التضحية بأعز ما يملك. وتبعا لهذه الشرعة علي أن أبحث عن كل وسيلة ترفع الضيم عن كاهل ربيعة وتعود عليها بالخير العميم. فإذا ما تعارضت منفعتي مع منفعة ربيعة علي أن أتنازل عن منفعتي لتظل منفعة ربيعة فوق كل شيء. قد أشقى وقد أتألم، ولكن الشقاء والألم مقبولان طالما أن ربيعة بمنأى عن كل ألم وشقاء. بورك فيك يا أبتي، فأنت الولي الأمين لأمور عشيرتك. تدركين يا ابنتي أن عمرو بن ذي صهبان أمير اليمن قد زاد الإتاوة المفروضة على ربيعة هذا العام. أو قد فعل؟ وسيفعل ذلك في كل عام حتى تصبح كواهل ربيعة مثقلة بحمل تلك الإتاوات الباهظة، وحتى تصبح جباههم موصومة بعار الذل والاستكانة والإذعان. لا يا أبي،
يجب أن نثور لكرامتنا، يجب أن نرفع الضيم عن حياضنا، بل يجب أن نوقف ابن ذي صهبان عند حده. لن نوقفه عند حده إلا إذا كنا أقوياء وأكفاء لمناجسته. أولسنا كذلك؟ لا يا ابنتي، لن تقوى قبيلة حتى ولو كانت ربيعة ذاتها على مناهضة جحافل ابن ذي صهبان وريث عرش بلقيس. إذن لنتخذ حلفاء يعينون الحق على الباطل. حييت يا ابنتي، برد بن طريح ووراءه عرش الأكاسرة سيكون حليفنا الأفضل في وجه أطماع ابن ذي صهبان. ولكن معونة ابن طريح وسادته لن تكون بلا ثمن. أجل يا ابنتي، لن تكون المعونة بلا ثمن. والثمن باهظ. باهظ على قلة منا، طفيف على ربيعة. أبتي، تعني أن نكتسب ود برد بن طريح بتزويجه إحدى بناتنا. ومن عروسه العتيدة؟ أنت يا ليلى. ليلى، أدرك أن الصدمة بالنسبة إليك قاسية، ولكن شدة الاحتمال في هذا المقام واجب. برد بن طريح لديه الحل لجميع معضلاتنا. والبراق يا أبي؟ البراق ابن أخي وسيظل، سواء كان لك زوجا أم لم يكن. والألفة والعشرة الطويلة والوفاء كلها يجب أن تزول إذا ما ظهر في أفق القبيلة خطر داهم يا ليلى. والآلام والأحزان والدموع التي سوف نذرفها. لقد بدأت حديثي بالقول على الفرد أن يبذل كل ثمين من أجل خير الجماعة. ولكنني لا أهوى ابن طريح، فكيف السبيل إلى زواج لا هوى فيه؟ سيكون زواج عقل لا زواج أهواء وغرائز. هذه قسوة، هذا ظلم، هذا جور ما بعده جور. هذا واجب ولا بد من تأديته. اسمعي أيتها الفتاة الرعناء، الليلة سيدخل دارنا برد بن طريح ليطلب يدك مني، وسوف أعطيه في ذلك عهدي، شئت في هذا أم أبيت. وإذا رأيت منك رفضا أو ممانعة فسوف أكون من أبوتك بريئا إلى أبد الآبدين. ليلى، ماذا حدث؟ ليلى، ماذا وقع؟ ماذا حدث؟ وقع ما لم يكن في الحسبان يا زرقاء. أبي يريد أن أكون زوجة برد بن طريح. يا للهول، يا للهول، مستحيل، هذا جنون. بل يرى في ذلك عين العقل. أمن العقل أن يصاهر رجلا باع أصله ونسب وأخلص لغير بلاده؟ ما رأيت أبي قط في قسوة تشبه قسوته اليوم. لقد خيل إلي أن قلبه قد من جلمود صخر. لا، هذا لا يمكن أن يكون. ومن يمنع من تحقيقه يا خالة؟ البراق. لن ينقض البراق أمرا أبرمه أبي. وربيعة كلها، شيوخها وأطفالها، نساؤها وفتيانها، كلهم يؤثرون البراق على كل دخيل مارق. لقد عرف الجميع روابط الحب التي تربطك بالبراق. أفتظنين أباك يقف في وجه هؤلاء الناس، يقف في وجه ربيعة بأسرها؟ ولكن أبي يفعل ذلك من أجل خير ربيعة.
لا كان هذا الخير الذي يوقع فتى ربيعة وسيدة نسائها في التهلكة والضياع. تعلمين يا خالة أن أبي يود من مساهرة برد بن طريح كسب حلفاء أقوياء ليقفوا معه في وجه أطماع بن ذي صهبان، ليبحث عن وسيلة أخرى غير هذه الوسيلة. لقد قضي الأمر ولم يعد أمامنا سوى الاستسلام لمشيئة القدر. لا، أنا لن أستسلم إلا إذا أصبح قلبي من حجر. وما عساك تفعلين يا خالة؟ متى يخطب برد بن طريح يدك؟ الليلة. الليلة؟ أجل، وهذا الجندي الفارسي الذي زار أبي اليوم لم يكن سوى رسول ابن طريح، وقد جاء يمهد لقدوم سيده. هل الهول؟ لقد دهمنا الوقت، فكيف نفعل للخلاص؟ لا شيء، لأن كل عمل للخلاص بلا جدوى. بل علي أن أبتكر خطة تنتفي بالمراد قبل أن يعطي أبوك كلمة عهده. كيف الخطة يا زرقاء؟ وجدتها. ما هي؟ أنبئيني. اجلسي هنا ودقي بالمهباج، ولا تكفي حتى يظن أبوك أنني ما زلت أدق البن. وأنت إلى أين ستذهبين؟ إلى المرعى، إلى وادي اليمام. إلى البراق؟ أجل، لأسرد له ما وقع. ابدأ العمل بالمهباج. في الحال. يا براق، يا براق ابن روحان، أيها البراق، يا براق. يا براق ابن روحان. خالتي الزرقاء. براق، ما الذي حدث؟ أدرك، لقد وقع ما تكره. ماذا؟ هل غزت ربيعة قبيلة أخرى؟ لا، بل الليلة يدخل على نكيز من ينتزع منك ليلى. ينتزع مني ليلى؟ ومن هو ذلك الظالم العادي؟ برد بن طريح، محظي آل ساسان. برد بن طريح؟ أو تظنين عمي لكيز ينيله بغيته؟ ليستظهر به عمر بن أبي صابان أمير اليمن. أدركت الآن سر مماطلة عمي لكيز في إتمام زواجي من ليلى. إذن لقد ظهر ما كان مختفيا وراء الأكمة. لهذا زرقاء. نعم. متى يخطب ابن طريح يد ليلى؟ الليلة؟ لهذا اقتحمت الصحراء وغيظها كي أعلمك النبأ في الوقت المناسب، فلعلك فاعل شيئا توقف الكارثة قبل أن تقع. بوركت يا زرقاء. هلمي. إلى أين؟ إلى مضارب ربيعة. لن ينتزع ليلى مني منتزع، وفي صدري قلب ينبض بالحياة. هيا. يا غلام، يا ميمون، يا غلام. مولاي لكيز، ميمون بين يديك. لتعد القهوة والطعام ولينحر الضأن، فالليلة سينزل علينا ضيف عزيز كريم. أمر مولاي مطاع، ولكن ما أتى يفعل ضيفنا العزيز الكريم؟ سوف يخطب ابنتي مني بالرفاه والبركات. ومن هو خطيب مولاتي هذا؟ برد بن طريح. برد بن طريح؟ سيد قبيلة إياد وصاحب الكلمة لدى عرش آل ساسان.
ميمون. مر يا مولاي. كنت فرحا ثم انقلبت كئيبا، فما دهاك؟ حسبت ضيفنا العزيز فارس ربيعة البراق بن روحان. انصرف الآن إلى شأنك وافعل ما أمرتك به. أمر مولاي. عماه. البراق؟ أجل، البراق يا عم. أراك عدت من المرعى قبل الأصيل. عدت لأبتر الأنامل التي تتلاعب بهناءتي ومصيري. إلى ما ترمي بكلامك هذا يا براق؟ إلى من يريد انتزاع أعز ما أملك من بين يديه. تقصد ليلى؟ ليلى ليست ملكا لك. ليعلم الجميع يا عماه أن ليلى هي دنياي، هي ماضي وحاضر ومستقبل أيامي. إنها أنفاسي التي توفر لي الحياة، إنها كل جارحة من جوارحي. في السلم طيفها أمني وسلامي، وفي الحرب ذكراها بأسي وقوتي. ما انتزعت النصر يوما من مغاوير الفرسان إلا وكانت ليلى في حسام البتار، في قبضة التي كالحديد، في ساعد الذي لا يضعف ولا يكل. هل عرفت يا عماه الآن ما هي ليلى بالنسبة إلي؟ وعرفت أيضا أنك قوي بامرأة. شرف لي أن أكون قويا بامرأة هي ليلى. ليلى الملقبة بالعفيفة وبسيدة نساء ربيعة. إذن أنت لا تنتصر في قتال من أجل ربيعة. ما كفرت بولائي لربيعة يوما، وإنما ليلى لدي أغلى وأسمى. عماه، لن أكون مارقا عن جادة الصواب لو قلت بات حبي لربيعة وسيلة تبلغني حب ليلى وإجلالها، بل صارت ربيعة وليلى لدي ممتزجتين، فأذود عن ربيعة لتحيا ليلى، وأذود عن ليلى لتحيا بها ربيعة. أبلغت بك لوثة الهوى يا فتى هذا المبلغ؟ سمها لوثة أو سمها نبلا لا فرق عندي، وإنما الذي أؤكده وأصر عليه هو أنني لن أقف مكتوف اليدين إذا ما حاول إنسان ما، أي إنسان، أن يبعد عني ليلى. هب أن ذلك واقع. إذا وقع هذا الأمر فسوف أبذل في تدميره كل شيء، وسوف يكون أدنى ما أبذله أغلى ما يملكه الإنسان، الدم. أتتوعدني أيها الجهول؟ معاذ الله أن أفعل يا عماه، أنت لدي في منزلة الوالد. إليك حسامي يا عماه، اضرب به عنقي، ولن أعترض ببنت شفة، وإنما افعل ذلك قبل أن أنبأ بأن ليلى ستخرج من حياتي إلى الأبد. هيا افعل. شلت اليد التي تمتد بأذى إلى البراق، حامي حمى ربيعة والزائد عن حياضها. انصرف الآن إلى شأنك يا براق، ودعني أمحض أمري وأتدبره.
مولاي لوكيز، مولاي لوكيز. ما وراءك يا ميمون؟ وصل ابن طريح. وصل ابن طريح؟ أجل يا مولاي، وهو على رأس شرذمة من جنوده الفرسان. حسنا، ادعه إلي مدى ترجل. أمر مولاي. ماذا أقول لابن طريح؟ وكيف أبدأ حديثي معه؟ وما عساه فاعلا إذا لم أجبه إلى طلبته، فهو حقود جبار. تفضل بالدخول، تفضل بالدخول يا سيد إيرد. تفضل. أحييك يا لوكيز بن ربيعة. حياك الله يا برد، أهلا بك وسهلا. تفضل بالجلوس. أهلا بك وسهلا، شرفتنا بزيارتك يا برد. شكرا يا لوكيز. أرجو أن لا يكون الترحال والقيد قد أتعبك. لا لا. يا غلام. مولاي. احمل السويق المبرد للضيف الكريم. أمر مولاي. اسمع يا ميمون. مولاي. أعد العدة لتقديم الطعام. في الحال. لن أذوق طعاما أو شرابا قبل جوابك على سؤالي يا لوكيز. ولكن الضيافة توجب ذلك قبل أي حديث. أنت تعلم أني أذهب إلى غايتي دون مواربة أو مداورة. أجل، أعلم ذلك. وعلى هذا الأساس قل لي يا لوكيز، هل أنت مزوج ابنتك؟ ابنتي ليلى، ولكن اسمع يا بورد. قل يا لوكيز. المسألة دقيقة جدا وصعبة. هلا أمهلتني أياما كي ما شئت أطرح عليك نصف سؤال كي أعود مرة ثانية فأطرح نصفه الآخر. أريد الجواب على عجل الآن. أجب يا لوكيز، أترضى بتزويج ابنتك أم لا؟ لا يا بورد. إذن فأنت ترفض طلبي. برد، ليلى لابن عمها البراق. البراق؟ البراق أفضل مني في نظرك؟ بل المسألة مسألة عشرة طويلة وصلة رحم. ولما أشرت على رسولي بأن آتيك خاطبا؟ تبدل موقفي بعد ذهاب رسولك. بل استدرجتني إلى منزلك الوضيع لتمرغ وجهي في التراب. أنا؟ لا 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 أبدا يا برد. تعلم يا لوكيز أن فعلتك هذه امتهان لعزتي، وويل لك إن امتهنت ابن طريح، ذاك الذي تقف خلفه سطوة آل ساسان وجبروتهم. برد، اسمع كلمة واحدة مني. لن أسمع حرفا قبل أن تجيب على طلبي بنعم. لقد فكرت، وجوابي لا يا برد. سوف تندم على رفضك أيها العجوز الأرعن. اسمع يا برد، لو كنت ذا مروءة وعزة لما استغللت الضيافة وكهولة أبي لتنثر عليه تهديدك وسفهك. ولكنه بدأني بالعداء. أبي كان يريد تزويجك مني، ولكنني أنا التي رفضت. أنت؟ أجل. لن أنتقم من امرأة، سيظل أبوك هدف انتقامي. اخرج أيها اللئيم الذي باع أصله وقومه من أجل نفوذ مصطنع ومتاع للحياة زائل. اخرج! سأخرج يا فتاة، ولكن لن ألبث حتى أعود. سأعود بصورة أخرى، صورة مخيفة تزلزل الأرض تحت قدميك وقدم أبيك هذا.
عماه، ما لك حزينة؟ لقد كان كلام ابن طريح سما زعافا. رأيته يخرج مرغيا مسبدا، لولا حق ضيافته علينا لأطحت برأسه. خيرا فعلت يا براق. عماه، جئت إليك معتذرا، فنحن وضعناك هذا الموضع الشائك. لا بأس يا براق، سوف تصفو الأمور. وكيف تصفو وقد كان لك عدوا واحد في أمير اليمن، فجعلنا نحن لك عدوين، أمير اليمن وبرد بن طريح. لا، لن يكون سوى واحد، هو برد. وأمير اليمن سوف أسترضيه، لأنه يفوق ابن طريح مروءة وشهامة ونبلا. تسترضيه بدفع إتاوة باهظة يا أبي؟ لا، سأرحل بنفسي إلى أمير اليمن. وما تفعل لديه؟ سأطلب منه تخفيض الإتاوة، ولا أظنه يرفض لي طلبا وعين في عينه. بل أوقن أنك مسترفع الإتاوة كلها عن كاهلنا، فأمير اليمن يجلك ويقيم لك كل اعتبار. طالما أصبحت حراب ابن طريح موجهة إلينا، فلا بد من إقامة حلف مع ابن ذي صهبان. سأعد موكبا كبيرا لمرافقتي في رحلتي. عماه، أكون رفيقك؟ ومن للديار والدمار غيرك يا براق. أبي. ماذا يا ابنتي؟ إنني ماذا؟ تكلمي. تريد يا عماه أن تقول لك أن ليلى والبراق ماذا عليهما أن يفعلا وأنت غائب؟ فهمت ما ترميان إليه يا ولدي. حسنا، بعد عودتي من اليمن يكون الزفاف. حييت يا أبتي. شكرا يا عماه.